هذا من وجه أنا أعرفه مثلا. أي ما يخالف هذا إذا كان واحد مثلا في الجمارك مارين عليه آلاف الناس فممكن، لكن واحد شاب زيي ولا كذا أبدأ أحس ولا ما أحس ارتحت لك ولا ما ارتحت لك، لا. فتعرض الإنسان لتجارب كثيرة تجعله قادر على أن يطلق الأحكام بسرعة أكثر. ويرى أن التفكير 6 مستويات في الهرم المعروف. نعم. تبدأ بالتذكر، ثم الفهم، ثم التطبيق، ثم التحليل، ثم بعضهم يضع التقييم وبعضهم يضع التركيب، ثم يضع الابتكار. أنا قبل شوي مؤمن إيمان كامل، كيف استطاع هو أن ينقلك من زاوية إلى زاوية مختلفة، ثم يجيك هو عاد وأنت عطشان تبي كاس موية، يجيك يقول ويعطيك المسألة. اليوم الشاب غالبا هو بين اتخاذ قرار، حل مشكلة، حكم على الآخرين. حياته غالبا تدور بين هذه الثلاث. مساك الله بالخير أبو حسان. حياك الله أبو بدر، أهلا وسهلا. حياك الله مجددا. اليوم الحلقة عن التفكير. هل سؤال التفكير سؤال مقلق وسؤال ملح يحتاج أن نفرد له مثل هذه المساحة؟ التفكير لا شك أنه مهم، لا سيما أنه مطلب شرعي. يعني لو تأملت في آيات كثيرة لعلهم يفقهون، لعلهم يتذكرون، أفلا يتفكرون، أفلا ينظرون، كل هذه الآيات وغيرها تدل على أهمية التفكير ويعمل الإنسان عقله ومجموعة الأنشطة هذه الذهنية التي يفعلها الإنسان. لأن بعضهم يقول أن العقل وظيفة التفكير، وينتج عن هذه العمليات الداخلية في الفكر أو العقل فكر، وهو نتاج ما يفكر فيه الإنسان. فالأمر الأول اللي هو مطلب شرعي. الأمر الثاني أنها ضرورة إنسانية. يعني الإنسان لو تأمل في حياته في منذ أن يستيقظ إلى أن ينام، في حياته كلها هو حياته كلها مبنية على أفكار وتأمل ونظر، فهي ضرورة إنسانية. الأمر الثالث، هناك من يقول بعض المدارس أن السلوك مرتبط بالتفكير. كثير من سلوكياتنا التي نمارسها في اليوم والليلة هي ناشئة عن التفكير. لذلك بعضهم يقول هناك مثلث الإدراك في المدرسة المعرفية السلوكية، يبدأ بالأفكار والمشاعر والسلوك، وأنها تؤثر بعضها في بعض. فارتباط سلوكنا نحن كبشر بالأفكار هذا يجعلنا نتحدث عن التفكير. وبالمناسبة في قصة ذكرها الدكتور صلاح معمار في كتاب له اسمه علم التفكير، وهم كتب الجيدة في التفكير كمدخل، أن شركة فورد كان في اجتماع لفريق العمل، وكان في أحد الموظفين شرب قهوة ودون أن يذوق هذه القهوة وضع فيها سكر، فكان هذا الموقف سبب في فصله. سبب فصله أنهم يقولون أنه وضع هذا السكر في هذا الكوب من القهوة دون أن يتذوق هذه القهوة يمكن فيها سكر، فهو فعل هذا الفعل كإجراء روتيني تعوده دون أن يعني يعمل عقله ويفكر. كثير من ممارساتنا نحن في حياتنا نعملها يعني بدون تأمل أو نظر، قد يكون بعضها لا يحتاج هذا التأمل والفكر، قد يكون جزء من عادة الإنسان، لكن إعمال الفكر أحيانا والتفكير أمر مهم. فأيضا ارتباطه بالسلوك مؤثر عليه بشكل كبير. فإذا مطلب شرعي وضرورة إنسانية وارتباطه بالسلوك. أيضا اليوم في انفتاح هائل وكبير وانفجار معلوماتي ومعرفي، الإنسان يحتاج أن يمتلك هذه الأداة اللي هي التفكير حتى يضبط هذه المعلومات، يضبط هذه المعارف، يحكمها، ينظر في أدلتها، لا يقبل منها إلا ما يعرف. من أجل هذا فنحن بحاجة إلى الحديث عن التفكير. طيب لو فصلنا بالضبط مفردة التفكير، ما الذي تعنيه؟ التفكير يعني صراحة فيه تعريفات مختلفة وكثيرة ومدارس متنوعة، لكن هناك من يقول هو سلسلة من الأنشطة العقلية التي ترغب في الوصول إلى الحقيقة، أو هناك من يقول هو البحث المدروس والتقصي من أجل الوصول إلى غرض معين، وهناك من يقول هي القدرة على التأمل والتفكير من أجل اتخاذ قرار أو حل مشكلة أو الحكم على الآخرين. فالتفكير يدور بين هذه النتائج الثلاث أو لتمييز الصواب من الخطأ. فنتفق أن التفكير نشاط ذهني، يعني مجموعة من العمليات، الإحساس، الإدراك، التخيل، التحليل، هي مجموعة من العمليات تريد أن نوصل بها إلى إما حل مشكلة أو اتخاذ قرار أو حكم على الآخرين أو تمييز بين الصواب والخطأ. في أواخر آيات سورة الروم، في ربما في الثلث الأول منها، يعني جديرة بالتأمل الصراحة، في الشعور، في الإحساس، في الشعور، في
أن يعقل، أن يعلم، أن يتأمل، أن لعل القارئ يستشعر ويبحث في المعاني سيكتشف أن عملية التفكير ليست عملية واحدة، منافذ التفكير ليست منفذ واحد، مستويات التفكير أيضا ليست واحدة. لو دخلنا من هذا المدخل، هل التفكير له مستويات وتراتبية معينة، ولا هل ممكن نقول أنواع، ولا إيش ممكن نسميها؟ طبعا في كثير من كتب في التفكير يعني يعتمد على تصنيف بلوم في مستويات التفكير، ويرى أن التفكير 6 مستويات في الهرم المعروف. نعم. تبدأ بالتذكر، ثم الفهم، ثم التطبيق، ثم التحليل، ثم بعضهم يضع التقييم، وبعضهم يضع التركيب، ثم يضع الابتكار. وهناك من يقسم الثلاث يسمونها مهارات الدنيا والمهارات العليا. هناك من يقول مهارات الدنيا هذه اسمها التفكير البسيط، لأنها ما تحتاج إلى تعقيد في العمليات العقلية. أنت تتذكر معلومة، سؤال وصل لك، تحاول تفهمها، تحاول تطبق شيء أنت سبق مارسته أو كذا، فتحاول تطبقه في موقف مشابه. العمليات العليا أو اللي يسمونها التفكير المركب هو الذي يحتاج إلى إعمال عقل بشكل أكبر. فيكون المستوى الأول فيه التحليل، والتحليل دائما يتكلم عن تفصيل المكونات إلى أجزاء، أو البحث عن العلاقة، أو البحث عن الأسباب. يعني نفترض أن في ظاهرة مجتمعية أو مشكلة أو قضية مرت بك، تحاول تفككها إلى أجزاء، تحللها، أسبابها، هذا يسمى التحليل. بعد يجي التقييم اللي هو أحد المهارات المهمة جدا، هي مهارة وفي نفس الوقت مستوى، إصدار الحكم أو التأكد أو التقييم لهذه المسألة أو الظاهرة أو القضية. ثم يأتي الابتكار اللي هو أعلى مستوى التفكير، الإنسان يبتكر طريقة، يبتكر جهاز، يبتكر شيء، وهو مستوى عالي جدا من التفكير. يعني هذه تراتبية، بمعنى هل الذي يقفز إلى النتائج مباشرة وإصدار الحكم دون تحليل ودون فهم وكذا نقول هذا متسرع وهذا من أخطاء التفكير؟ نعم، هناك من يرى أن القفز إلى النتائج دائما هو أحد أنواع التفكير، يعني أحد معوقات التفكير. كل ما كان الإنسان يعني يسير بهذه الطريقة قد يكون أسلم في الوصول إلى إما إلى الحقيقة، إما إلى الإجابة الصحيحة، إما إلى ابتكار مناسب. يعني الشخص إذا بيبتكر يحتاج أنه يفهم قبل يتذكر، أو يعرف أن التذكر والمعرفة شيء واحد، ثم يبدأ يطبق، ثم يحلل حتى يصل إلى الحل السليم. وأحيانا قد في بعض القضايا تأتي، يعني الهرم قد يأتي تراتبي وقد يأتي من يمين أو شمالي. طيب إيش المعوقات اللي ممكن تعيق الإنسان؟ أنه طبعا شوف إيش علاقة الشباب بالتفكير؟ لا، إحنا نتكلم عن أنت أمام يعني عالم منفتح معرفيا، منفتح جدا، فإحنا لا نستطيع أن نغلق النوافذ اللي يجي منها الهواء المسموم، ولكن نستطيع أن إحنا نرتدي كمامات تحفظنا من هذا التلوث. فالحديث اليوم عن التفكير هو حديث عن كيف تفلتر هذا يعني الفضاء الضخم جدا. وبالتالي هو فعلا موضوع مهم، معرفتك أدواته مهمة، معرفتك لمعوقاته وتجاوزها أيضا مهمة، وأيضا الانتقال من التنظير المعرفي لهذه المسألة إلى أنك تبدأ تجرب وتحاكم. يعني أنا أقصد أن تكون هذه الحلقة من الأشياء اللي نتحول فيها إلى أدوات ونماذج ممكن تقدمها نهايتها ولا لا. بالضبط. وفي نفس الوقت كيف يحسن عملية التفكير، لأنه هو شاء ما أبى هو يمارس التفكير، فقد تمارس التفكير بطريقة خاطئة وقد تمارسه بطريقة صحيحة. أضف إلى أن يمكن في السنوات الأخيرة من أكثر الأسئلة التي يعني ألاحظها في يعني مجموعات الشباب أو في اللقاءات بهم هذا السؤال: أنا كثير التفكير، كيف أفكر، كيف أتخذ قرار؟ أحيانا اتخاذ قرار هو مبني أصلا على عملية التفكير. فنحن بدلا من أن نعالج بعض السلوكيات فنحن نذهب إلى المركز وليس الأطراف. المركز هي قضية التفكير. لذلك يقول دائما إذا أردت أن تغير في شخص ابدأ بأفكاره. أفكار هي عملية تدور في العقل، بحيث أن لو حسنا هذا المعمل أو الطاحون الذي يكون في هذه الأشياء أو العصار إن صحت التسمية، فنحن نحسن عملية مخرجاته التي تخرج منها. طيب هذه العملية شو اللي يعيقها؟ طبعا في معوقات داخلية وفي معوقات خارجية. المعوقات الداخلية قد تكون مثل المبالغة، يعني في شخصيات عنده تهويل لكثير من القضايا يبالغ فيها، فما يعطي القضية حجمها ولا القرار حجمه ولا المشكلة حجمه،
هذا عائق عن التفكير الصحيح. منها التعميم، يعني بعض الناس يأتي عن قضية جزئية، أو يأتي مثلا قابلت مثلا أبو بدر فأجي أقول كل الناس اللي هم بدر عندهم نفس المشكلة، كلهم كذا كلهم كذا، وهو موقف لشخص من بلد مثلا أو من مكان. فهذه قضية أيضا تعيق التفكير الصحيح والسليم. قضية التفكير الأسود والأبيض، يا نعم يا لا، يا كل يا لا شيء، يا 100 يا 0، هذه تجعل الإنسان ما يفكر بالطريقة الصحيحة. ذكرت أنت قفز للنتائج، وحقيقة في أشياء كثيرة منها الاستعجال. بعض الناس مستعجل جدا في تفكيره، وأحيانا التفكير لا سيما مثلا الناقد منه أنه يحتاج أن تؤجل الحكم حتى تثبت، والتثبت هذا يحتاج إلى دليل وشواهد. فهذه معوقات داخلية، معوقات خارجية كثيرة. في كتاب لدانيال جولمان أظن اسمه التفكير السريع التفكير البطيء، تكلم عن خطورة التفكير السريع في اتخاذ القرارات الكبيرة. يا سلام. كتاب علمي طبعا، ليس على عادة كتب تطوير الذات، لا دسم فيه لغة وعرة ودسم فيه في دراسات. جيد صراحة. جميل. لها مختصرات في اليوتيوب وغيره. نعم. جميل جدا. وأيضا ترى في إشكال، أحيانا هناك أشخاص عندهم تفكير بطيء ويصابون بتردد. نعم أحسنت. وهذه تمر بناس كثير، يعني يقول أنا أفكر وما قدرت أتخذ قرار. لا يتجاوز مرحلة جمع المعلومات يقعد فيها. أيوة. يعني يبحث. نعم. أحسنت. معوقات الخارجية قد يكون كثيرة معوقات، منها البيئة المحيطة بالإنسان. قد تكون بيئة تستهزئ بقراراتك، بتفكيرك، بأسلوبك، بنمطك. هذه أحيانا ما تكون مشجعة للتفكير، كابتة للأفكار. هذه أحد العوائق. من المعوقات أيضا التضليل الإعلامي، أحيانا أخبار كاذبة، إشاعات، تزييف الحقائق. هذه قد تكون من المعوقات الخارجية، وغيرها من المعوقات التي يعني تمر بالإنسان. يعني هي معوقات كثيرة، لكن هذه أبرزها. التفكير الجمعي من المعوقات، لأن سليمون آش عالم اجتماعي يقول الجماهير إذا اجتمعت فهي رؤوس متعددة لعقل واحد. جميل. تجد الإنسان إذا دخل داخل مجموعة نعم. فإنه يفقد استقلالية الشعورية والعقلية. تلقاه يفرح لأن الناس تفرح. لما تروح أنت مثلا مسرح ويقول المتحدث نكتة، فأنت حين تضحك بسبب عدوى النكتة. عدوى الضحك، يعني مو يعني ما تعمل عقلك فيما يقال، تضحك للناس ضحك، ولا هي العدوى هذه. لذلك جاء في القرآن لفتة جميلة جدا لمسألة أثر الجماعة في التفكير، حيث قال الله سبحانه وتعالى قل إنما أعظكم بواحدة. سلام. الوعظ هذا. طيب عشان تفهم وتعظ وتتعظ أن تقوموا لله مثنى وفراد، يعني يا اثنين يا واحد. طيب ليش يا ربي؟ ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة. يا سلام. كونك تدخل مع المجموعة وجالس مع المجموعة، النبي صلى الله عليه وسلم يجي يتكلمهم أمام المجموعة، فهناك ما يسمى بضغط الأقران أو ضغط المجموعة، يفقدك أصلا استقلاليتك في التفكير. ولذلك عشان تفكر صح اطلع شوي، فكر كلام هذا، تأمله. هنا تبدأ يعني مرحلة الانتقال إلى الصواب بإذن الله تعالى. لذلك من الأشياء مثلا المشابهة لهذا أن تدخل في هاشتاج مثلا. هذا الدخول يفقدك أصلا الاستقلالية الشعورية للنظر إلى المسألة. لذلك أنا نحاول نربطها، يعني أقصد بواقعنا تطبيقاتنا. فأيضا من أخطاء وأنماط التفكير الخاطئة هو الاستسلام لضغط المجموعة. لذلك هم أحيانا يسمونها ثقافة القطيع، يعني الإنسان يمشي مع مجموعة ويفكر كما تفكر. طبعا في إشكال ظهر من هذه، وهي الاستقلال لذات الاستقلال وليس لبرهان أو دليل. يعني بس عشان أبين أني مختلف عن المجموعة لازم أتخذ رأي مختلف. لا، أحيانا قد يكون وجودك مع المجموعة ورأيك مع المجموعة يعني سليم، لكن الأهم أن يكون مأخوذ مبني على دليل. يعني لا، هو ليس المقصد أني أخرج من المجموعة بقرار مخالف لها. لا، أخرج من المجموعة لأفكر في أدلة إضافية تدعم حتى رأي المجموعة، ما في مشكلة. جميل. بحيث أنا يكون قناعتي قناعة داخلية، وإذا كانت قناعتي أنا داخلية معناها سأمارس هذا الصواب حتى في غياب تلك المجموعة. هذا هو الفرق. يعني أنا ماني أسويها إذا صرت في المجموعة، إذا طلعت ما أسويها، لكن مقتنع. هذا مقصده يعني. جميل جدا. والعوائق عموما كثيرة للتفكير، لكن هذه أبرزها. يعني أحيانا يكون من عوائق التفكير أبو حسان طرح السؤال الخاطئ. أي. يعني تلقاك أنت أقحمت نفسك
بطريقة في تفكيرك بسؤال خاطئ أصلا. فمثلا لما أجي أقول لك أيهم أفضل، أنا أذكر واحد اسمه وايت سمول، أمريكي فيلسوف أسلم، صار اسمه عبد الحق، كان يجي دائما السعودية ويقدم دورات وورش أعمال وكذا. فقلت له مرة أيهم أفضل كذا أو كذا، قال سؤالك غلط. قلت له كيف أسأل؟ قال أي سؤال يبدأ بأيهما أفضل الإجابة تكون على حسب ماذا. لما أجي أقول لك مثلا أيهم أفضل، آيفون ولا جالكسي؟ على حسب ماذا؟ على حسب ماذا؟ أيهم أفضل على حسب ماذا؟ أنت تبغى مثلا الحماية الزايدة كذا خذ لك آيفون، تبغى الانفتاح التطبيقات وأرخص وكذا خذ لك الجالكسي. ما في إجابة. أيهما أفضل على حسب ماذا؟ نعم. على حسب ماذا. ولذلك سؤال أيهم أفضل لما تنطلق منه السؤال قد لا يكون مناسب. من الأسئلة الخاطئة اللي ممكن يسألها الإنسان نفسه وهو يعالج قضية معينة، سؤال أو مفردة ما هو الأنسب وما هو الأفضل. يعني أحيانا إحنا نأخذ الأفضل ولا نأخذ الأنسب، ونكلف أنفسنا ما لا نريد وما لا نستطيع. فنعطيك مثال، أنا عندي سيارة، أبى أشتري سيارة عائلية. طيب الأفضل أنك تشتري السيارة الفلانية اللي سعرها كذا كذا، هذا أفضل المتاح. ما الأنسب وفقا لفلوسي، عدد أسرتي، قدرتي؟ الأنسب لا السيارة الفلانية. فلما تجي تناقش حتى ابنك، غالبا الأبناء والصغار غالبا ينحون إلى التفكير الأفضل، فيبغى أحسن لقطة، أحسن منتج، أحسن جهاز. تيجي تقول له تعال، هناك ما يسمى ما هو الأفضل، وهناك ما يسمى ما هو الأنسب. أنت ايش تحتاج؟ فصل بناء على احتياجك. مشكلة كثير من الناس ثقافة الاستهلاك أنها تنتقل إلى الأفضل. لذلك تلقى يشتري مثلا آيفون أو جهاز، التحميل أو الذاكرة والتصوير دقته عالية ما يحتاج. هو في الأخير ترى واتساب بيكلم ولا بيناظر يوتيوب يعني. فلما تجي تقول أنت إيش احتياجك، ثم تجي تقول له ترى هذه الاحتياجات، ترى المنتج اللي رقم 4 مو ب1 ينفع لك. فإذا هو فكر بطريقة الأنسب للأفضل كانت منتجاته بإذن الله صحيحة. أيضا من الأشياء التي تعيق الإنسان اتكاله واعتماده على نفسه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، يقول أبو بكر، ولا تجعل الأمر مشتبها علينا فنتبع الهوى. هنا اللي هو أنك تطلب الله الهداية والسداد، أنك أنت تبذل وسعك في البحث والجمع وجمع المعلومات والاستشارة. من الأخطاء الاعتداد بالرأي، والاستشارة من أدوات التفكير الجيدة، لأن المستشار يعني يفتح لك الأبصار والزوايا النظر بشكل جيد. من أخطاء ومعوقات التفكير الاستشارة الخاطئة، الذي يستشير من لا يعرف كمن يمسح نظارته بقطعة قماش متسخة. ما تقدر يعني هو وسخ لك النظرة وقس عليها. أنا أقصد مسائل التفكير وأخطاء التفكير ومعوقات التفكير زي ما تفضلت، منها الداخلي غير المنتهي ومنها الخارجي أيضا. مما يقال في التفكير لا تسألن منشغلا ولا جائعا ولا خائفا. ويتكلمون عن أثر المشاعر على الفكرة. لا يقضي القاضي حين يقضي وهو غضبان، أثر المشاعر على الفكرة، على التأمل. لا يكره أن يصلي الإنسان وهو مشتهي العشاء أو وهو حاقن. ليش؟ أثر المشاعر واحتياجات النفسية والبيولوجية والأساسية على الفكرة، على التأمل. أنت في الصلاة مقام تأمل تدبر. ولذلك هذه النظرة أو هذا المستوى العالي جدا من التفكير قد يمنعك من الوصول له حاجات أساسية، إما خوف أو حسران جلكم الله، ولا جوعان، ولا مثل هذه الأشياء. لما يدركها الإنسان يعرف من أين تؤتى أفكاره، وأيضا يعني يحاول أن يوجد لنفسه، لأن في التعريفات اللي ذكرتها أنت في أول حلقة أن التفكير عملية ممنهجة، يعني في منهجية للتفكير فيها. في مستويات خطوات، ليست كما يقال في التفكير الإبداعي اللي يجي عفو الخاطر تجي بلا منهجية على قول بعض المدارس يعني. وبمناسبة طرح الأسئلة، يعني يعتبر طرح الأسئلة من أهم الأدوات المساعدة على التفكير الصحيح. أنا قلق الأسئلة أيضا في الحلقة الأولى تكلمنا عن السؤال. صح. الأسئلة أحيانا تحتاج أن تعرف مجال السؤال، صيغة السؤال، طريقته، متى، أين، كيف. هذه كلها مساعدة لبحث عن معلومات، للتأكد من الدليل، للتفكير بطريقة منهجية.
فترى طرح الأسئلة من أهم القضايا المرتبطة بالتفكير الجيد. والإشكال أن أحيانا عندنا مشكلة في صياغة الأسئلة. السؤال اليوم فن يتعلم يعني. ففعلا السؤال وطرحه وعلى من وكيف يكون، هذه تعتبر من الأشياء المهمة المعينة إذا أحسنتها على التفكير الصحيح، وعائق إذا لم تحسن طرح الأسئلة على عدم التفكير السليم. التفكير طبعا في إشكالية خلني أطرحها الآن، أنه يدرس من عدة علوم. يعني يدرس أحيانا من علم النفس ومن علم الاجتماع ومن البيولوجيا أو الأحياء. من الأحياء ينظر له كالمخ وفصين وما يتعلق بها. من علم النفس مكنونات الإنسان وكيف يفكر من الداخل والدوافع اللي فيه والأفكار الداخلية السلبية والإيجابية. علم الاجتماع باعتباره فرد في المجموعة. فالتفكير يعني في خلافات كثيرة ومدارس مختلفة بحسب يدرس أيضا في الفلسفة، فهو ينظر له من جوانب متعددة، فأحيانا في مدارس مختلفة وفي أفكار أنواع مختلفة. المهارات منها مهارة التفسير، يعني من أهم المهارات. إنسان يستطيع إيضاح فكرته، يستطيع صياغة المشكلة التي سيحلها، يستطيع البحث عن أسبابها. هذه مهارة مهمة جدا اللي هي التفسير. أليس التفسير جانب بياني للفكرة يعني متعلق باللغة؟ بلى. التفسير هو يتعلق بإيضاح الفكرة، بصياغتها صياغة صحيحة، بإبانتها للسائل أو السؤال. التحليل لا، التقسيم إلى أجزاء. يعني ممكن تجي عند مشكلة معقدة فأنت تقول هذا يتعلق بهذه المسألة، هذا الموضوع، هذه الظاهرة. مثلا خلينا نقول ظاهرة التدخين في الحدائق العامة، تفسيرها أنك تعبر عنها بتعبير صحيح. تحليلها تجي تقول ما هي أسباب هذه الظاهرة، فتقول تنشئة الأسرية، عدم وجود نظام، عدم كذا كذا إلى آخره. فهمتي. يعني تقسيمها إلى أجزاء، أو البحث عن أسبابها أو علاقتها بالأماكن العامة أو علاقتها بالشباب. يقولون في واحد سوى تجربة يجعل الناس تقلع عن البيبسي، وقال ترى هذا المشروب ضار. المهم قال بنجيب لكم ديدان تشوفون. صب الديدان شوي وماتت الديدان، رقت فوق. ماذا نستنتج من تفسير هذه التجربة؟ قال واحد رفع يده قال أن البيبسي يقتل الديدان وهو مفيد لمن لديه مشاكل. يعني شوف تفسيره للحدث مختلف. يعني فهذه مهارة كيف أنت تفسر بطريقة صحيحة. بالمناسبة من ملاحظة ناقصة إن صحت على غرار استقرار ناقص، الجيل اليوم يعاني كثيرا من التفسير والتعبير عن أفكاره ومشاعره. يعني لاحظت في أماكن كثيرة ليس لديه القدرة على التفسير الصحيح. يعني أحيانا عنده الفكرة بس التفسير والتعبير عنها قد يكون عائد أشياء كثيرة، منها التعليم، منها البيئات التعليمية أو التنشئة الأسرية، منها سطحية المعرفة المتلقاة عبر وسائل التواصل. أحسن. يعني ما في تجذير للمعرفة، لأن القادر على الإجابة على التساؤلات هذا إنسان يعرف المآلات ويعرف منشأ الفكرة وعنده عمق في تصورها. لكن اللي مسح الرياض العلم، هذا اللي مسحه تمسيح وانزلاق المعرفي، هذا ما يعطيك شيء. هذا مثل اللي يشرب يعني مواد، يعني يشرب مشروبات غازية. جميل. إذا تجث يعني هو منتف في بطنه، بس أول ما يخرجها خلاص انتهي كل شيء. بمعنى أنه تلقاه قرأ في تويتر ولا قرأ في كذا، أول ما يبدأ يسولف قال كل اللي عنده ويحسب أنه ممتلئ ومتصور المسألة، طرحها طلعت مختلفة، طلع ما في شيء أصلا. يعني اللي قرأ كله ما في شيء، مسالفتين تجيه الأسئلة يتعرى أمام هذه الأسئلة، يبدأ عاد يألف ولا يبدأ يعتذر. يعني دائما نقيم بطريقة عفوية، ما فيها ربط، ما فيها استدلال صحيح، وهي أيضا من المهارات ستأتي معنا. ما فيها معطيات كافية. يعني كذا أنا شفتك ما عجبتني قلت والله ما يصلح، هذا حكم ترى بناء على ما أصدرت هذا التقييم. وهو يتعلم اليوم، بل هو يدرس. يعني التقييم اليوم يدرس في الجامعات وبشكل مستقل ويعطى في دبلومات، لا سيما اللي يتعامل مع الشباب أو يتعامل في مدارس أو في بيئات تربوية تعليمية. التقييم بالنسبة له يحتاجه في كل أوقاته، يحتاجه في العملية التعليمية، يحتاجه في الممارسة، يحتاجه في توظيف الناس في مكانهم الصحيح. يعني تقييم من المهارات المتعلقة بالتفكير المظلومة كثيرا يعني عند الناس. أيوة، ترى يحتاجها في كل لحظات حياته. يعني في قيادة السيارة بالضبط. اتخاذ القرار مبني على تقييمات سريعة كذا ما في. والحكيم من تحنكه التجارب. يعني التقييم ترى أحيانا سرعة التقييم مبنية على
تعرضك لهذه التجربة مرات كثيرة. فشفت فلان يقول والله فلان أعرفه، هذا من وجه أنا أعرفه مثلا. أي ما يخالف هذا إذا كان واحد مثلا في الجمارك مارين عليه آلاف الناس فممكن، لكن واحد شاب زيي ولا كذا أبدأ أحس ولا ما أحس، ارتحت لك ولا ما ارتحت لك، لا. فتعرض الإنسان لتجارب كثيرة تجعله قادر على أن يطلق الأحكام بسرعة أكثر. نعم. يعني مثلا يعني شوف مسألة التقييم، شفت لما الواحد بغى يطلع سيارته من المواقف، زين طلعها كذا، أعطي هذه الحركة حق التوازن، زين. لو جنبه ولده قال له بابا كيف تعرف أن هذه يمشي بدون ما تحك، وكيف تعرف أنك لازم ترجع شوي؟ لا يستطيع الإجابة. نعم، عملية عقلية بحتة ليست معرفية. من وين جت؟ تسربت هذه المهارة العقلية اللي هي التقييم، تسربت عبر التجارب، ما في معرفة. فلما أجي أنقلها لودي ما أقدر أقول له ما أدري. لذلك مسألة التقييم مما يغذيها هو إما المعرفة المسبقة وإما التجارب التي تليها المعرفة. يعني مع المعرفة والخبرة أيضا يكون يفكر بطريقة صحيحة وفق منهجية جيدة، يعني لأن أحيانا بعض الناس يأخذ حكم تقييم بناء على معرفة بك أو تجربة. يعني نفترض أنك عرفتني مبكرا في مرحلة الثانوية، أعطيتني حكم في تلك المرحلة وعندك خبرة بالشخصيات وكذا. بعض الناس يستمر هذا الحكم معه ل20 سنة. طيب يمكن هذا الرجل تغير، يمكن صحيح تعدل، يمكن لديه سلوك آخر. فأيضا يكون لديه، لأن أحيانا المرونة هي أحد الأشياء المهمة جدا في التفكير، حيث أنه قادر أنه يغير أحكامه، يبدلها، أن هذا الشخص ممكن تغير، أنك ما تتحيز لتقييمك السابق. فالمهارة الثالثة اللي هي التقييم. الرابعة الاستدلال، أيضا أنك أنت تستدل على فكرتك بشكل صحيح، لأن هناك من يستدل بشكل خاطئ أو يكون في مشكلة أخرى وهي الربط، يكون ربطه بالاستدلال غير صحيح، يعني يأتي بدليل مختلف عن القضية التي استشهد لها. منها أيضا مراقبة الإنسان، يعني يسمونها بعضهم التنظيم الذاتي، مراقبة الإنسان لأفكاره، كيف كل فترة ماذا صدر عنه من أفكار، يعدلها يحسنها. تفكير في التفكير. أيوة، تفكير في التفكير، وغيرها من المهارات التي تذكر يعني حول التفكير عموما. طيب في أنواع، يعني بناء على هالمهارات هل ممكن تقسيم التفكير إلى أنواع؟ أي نعم. هناك من يرى أن التفكير أنواع، مثل في من يرى أن التفكير نوعين، سلبي وإيجابي. نبغى اللي أنت راجع. أيوة، فبعضهم يقولون الإيجابي اللي هو التفكير الناقد والإبداعي والتفكير العلمي والمنطقي. جميل. والتفكير السلبي اللي هو التفكير الخرافي أو ما يسمى بالتفكير العاطفي أو السطحي. وهناك من يرى أن يعني أنواع التفكير بدون هالقسمين، يرى أن الناقد، الإبداعي، الابتكاري، التفكير المنطقي، التفكير العلمي. فهي مدرستين يعني في التفكير، وكل واحد منها طبعا له مفهوم وأساليب وحديث وخطوات. حسنا نقدر نرتبها. أنا شاب أبغى أتعلم، أبدأ بالإبداعي ولا الناقد ولا والله يبدأ بمهارات التفكير العامة. يعني وهي يعني بناء الإنسان المعرفي في التفكير أحد محسنات التفكير للإنسان. فأنت تعرف مفهوم التفكير، موضوعه، ثمرته، فضله، استمداده، حكمه، زي كذا. هذه صح إنها في العلوم الشرعية، لكن ممكن يستفاد منها في العلوم الأخرى. فتعلم التفكير يعني تعلم مفهومه، مهاراته، يعني أشبه، ترى هذه الحلقة هي أشبه بمقدمة في التفكير، مقدمة فقط. فأنت بتعلم لابد أن تأخذ هذا بتوسع، اللي قضية المفهوم، الأفكار، المهارات، المستويات. ثم في ظني أن التفكير الناقد، في ظني أنا، هذا رأيي أول مرة أقول لك، التفكير الناقد أولى من غيره. ليش؟ التفكير الناقد فيه تمحيص، وفيه معرفة، وفيه حكم، وفيه أدلة، وفيه تقييم، وفيه تمييز للأفكار. تعلم التفكير الإبداعي التشعبي جيد. أنا أشوف أنه أيضا من الأشياء اللي ممكن يبدأ بها. الناس لا تفرق كثير في أطروحاتها بين الاكتشافي والاختراعي والإبداعي. يا سلام. فترى أنك إذا قلت تفكير إبداعي أنه لازم يطلع اختراع. يا سلام. اختراع مبني على الشيء تقني، هذا اختراع. الاكتشاف شيء موجود غير معلوم، فأنت لما تجده هذا اكتشاف، بس كله يسمى إبداع. لا، الإبداع القصيدة إبداع. يا سلام. الرسمة اللي ليست على مثال سابق أنت ما قلدتها فيها أحد، هذه إبداع. أحسنت. فمن هالزاوية أنت تعطي أدوات من خلالها.
من الأشياء وجود حل لمشكلة عالقة في حياتك بأدوات التفكير الإبداعي، أنك تجد حل، هذا إبداع. وجدت حل. يعني أحيانا قد تكون الحلول أبيض أسود، فإيجاد حل رمادي هذا إبداع. من المعلومات الفارقة بالنسبة لي أنا في التفكير، مثلا في واحد اسمه هنري ألتشلر، هذا مخترع 14 اختراع من يوم كان عمره 14 وهو يخترع. يعني عقليته عقلية فيها مرونة وتشعب وإبداع وكذا. مهندس هو، أخذوه الحربية في الاتحاد السوفيتي ووضعوه في مكتب براءات الاختراع، جلس يرصد في 2 مليون اختراع، بس قالوا اقعد مكتب، أنت مخترع خلك عنده. فما لقى شغل، فقال تعال، جاب فريق عمل وبدأوا يدرسون كيف تم اختراع هذه المليونين، إيش المنهجية في الوصول إلى. فأخرج طبعا هو أخرج 40 حل، تسمى نظرية تريز. 40 حل وجميلة الصراحة. تريز حل المشكلات. أنا كتبت فيها يعني ترجمتها بالكامل، وممكن نحن نضعها في الحلقة في رابط. هذه النظرية من الأشياء اللي استفدتها. لا أتكلم الآن عن 40 حل، هو يقول أنا أوجدت لكم 40 حل لأي مشكلة قدامك. يقصد أني بعطيك مفاتيح، 40 مفتاح، أي باب مغلق جرب هال40 واحد منهم لازم يفتح. طبعا جاء بعده واحد هندي درس الاختراعات وأوجد 10 أخرى، فصارت 50. الشاهد الأشياء اللي قالها، قال لكل مشكلة حل. في شيء غريب؟ لا ما أنزل الله داء إلا له دواء. كل مشكلة حل، وهذا دائما نسمع يا ابن الحلال فكر ما لكل مشكلة حل. قال ولكن في كل حل مشكلة. أيوة. أي حل تطرح ترى فيه مشكلة. مثلا الآن مثلا دعنا نفترض أن نحن نشعر بالحر، هذه مشكلة. طيب الحل افتح مكيف. فتحنا مكيف طلع يشوش في الصوت. هذا الحل أوجد مشكلة. طيب يقول هو لا يوجد حل مثالي، الحل المثالي هو الأقل مشاكل. يا سلام. كيف تنطلق من فكرة أن نوجد حل بمشاكل أقل؟ ترى هذا القانون سيساعدك في عدم تطلب حلول مثالية، ويجعلك تقبل الواقع. تقبل الواقع، لأنك إذا تطلبتها ما أبقيت المشكلة أصلا وأضفت إليها مشكلة أخرى. فاللي أقصده زي ما تفضلت أبو حسان، أنك أحيانا القراءة في التفكير، القراءة في أخطاء التفكير، القراءة في محدودية العقل يا أخي. محدودية العقل، وإحنا في زمن يقدس فيه العقل. نعم. وأنك أنت تقدر تفهم، وأنك تقدر لا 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 لا، العقل له حدود مثل حدود البصر، ما تقدر. يعني بعطيك مثال، الآن لما أجي الآلة حاسبة أضرب لك أي رقم، تجاوبه ولا ما تجاوبه، آلة حاسبة تقدر تعطيك إياه. طيب بعد المليار ما في أرقام، يعني تعطي الحاسبة فوق 10 مليار ما عاد تعطيك، توقف. السؤال هل هي وقفت لأن لا يوجد أرقام بعد 10 مليار؟ لا، هي وقفت لأن هذا حدودها. والعقل كذلك في قضايا لا يمكن أن يدركها، والتفكير فيها من إضاعة الوقت. في قضايا شرعية جميل يجب أن يتوقف عندها الإنسان. القراءة في ذلك ترى مهم. ترى لما تيجي تقرأ في كتب التفكير، ترى هي تدعوك إلى تقديس وتأليه وجعل العقل هو المركز في الحكم على هذه القضايا، وهي قضية شائكة من أيام أهل الكلام وغيره. لكن أيضا هذا من الأشياء التي ينبه إليها، يقرأ الإنسان في هذه المواضيع ولعل الله أن يفتح عليه. فعلا، وهي يعني ستأتي معنا قضية تطوير التفكير. أحد أساليبها أنك تقرأ في هذا الموضوع. هذا تقريبا يعني أبرز المهارات المتعلقة بالتفكير. ما هي معايير التفكير؟ المعايير 7، بعضهم يوصلها إلى 7 معايير، اللي هي قضية الوضوح، وضوح الفكرة، وضوح الدليل، وضوح ما تريد التعبير عنه، وضوح ما تفكر فيه أنت كشخص. وهذه أحد الأشياء التي تساعدك على التفكير. في ناس يسألون يقول يا أخي أنا أفكر بس ما أدري أفكر صح ولا لا، ما أشعر بوقت يرقني التفكير. أول شيء أنت وش تفكر فيه؟ يعني بعض الناس يفكر بس ما يدري وش يفكر فيه. لابد تكون هذه قضية واضحة تحددها بشكل أو آخر. 2 الصحة، تكون الدليل أو الفكرة أو المقال أو يكون صحيح اللي تفكر فيه، ما يكون شيء خاطئ أو شيء ما له علاقة يعني قد يقول بعض الناس الوضوح قريب من الصحة، لا، هي
موضوع وكما تأتي فيها تدرج يعني. خلينا نقول مثلا مسألة نحتاج قضية كذا نفكر فيها مع بعض نطبق عليها المعايير. مثلا نفترض أن سمعنا خبر مثلا، هل خبر انتشار فيروس مثلا، هل هذا الخبر واضح بالنسبة لنا تفاصيله، وهل هو صحيح فعلا هذا الخبر صحيح؟ هل أنا قاعد أمارس التفكير بالمعايير؟ طيب جاء واحد وقال فعلا في العالم 70% يموتون بسبب هذا المرض، ممتاز، الآن واضح وصحيح. طب هل هو دقيق؟ اللي هو المعيار الدقيق، هذا الخبر دقيق فعلا 70% يموتون، ولا يمكن 65 60؟ احتاج أتأكد. هل هي بس في أوروبا ولا في كل مكان؟ أيوة، هل في مكان واضح، هل في السعودية، في الدول العالم العربي إلى آخره في العالم. هذه الثلاثة تبدأ تطبقها بهذا الشكل. بعدين تجي عند المنطقية، هل هذا خبر منطقي؟ معيار أيضا رابع، يخلو من التناقض يعني. هل في مشكلة أو لا؟ تجي عند الربط، هل ما ذكروه من نسبة مرتبطة بالموضوع بشكل صحيح؟ هل الدليل اللي جابوها الشواهد صحيحة، اللي هو يسمونه الربط أحيانا المنطقي وأحيانا ربط. تجي عند العمق، هل في معلومات أكثر عمقا توصلنا إلى هذه الفكرة؟ وهذه ترى غالبا الأسئلة مستصحبة معنا دائما في التفكير الصحيح، لأن طرح السؤال، لذلك نرجع طرح السؤال مهم جدا. نجي عند المعيار الأخير اللي هو الاتساع. هل نظرت في هذا الموضوع أو هذه القضية من جميع الزوايا، من جميع الجوانب، ولا فكرت فيه من ناحية موت الناس في هذا المرض؟ فكرت من وزارة الصحة، فكرت من قضية ماذا يمكن، ما هي الآثار؟ التفكير بهذا الشمولي يعني أو بالاتساع، هذه المعايير اللي ممكن تساعد الإنسان على التفكير بمعايير صحيحة. أيضا خلوها من المغالطات المنطقية. أضف إلى ذلك مثلا من المعايير مصداقية الناقل، يعني مقام الصدق وثقل مقام الصدق في كل الثقافات مبني على أن الصدق هو بوابة تقبل الأخبار. فليس كل خبر أستطيع أن أوجد عليه دليل. والله فلان جاء اليوم، طيب أنا وشلون بجيب لك دليل؟ يعني والله جاء، ما أنت مصدقني، انتهى الخبر خلاص. فقضية أولا الصادق، هل هذا الناقل مصدر، هل المصدر أو المصدر ثقة ولا لا؟ نعم. هذا أمر غاية في الأهمية. 2 إمكان حدوث الشيء، إمكان حدوثه. ترى في أشياء محالات عقلية، ما في والله فلان اليوم كذا، طيب فلان هل مو معقول أن هنا في هالمكان أنا شايفه قبل شوي وأنت تقول أنا شايفه في الخارج مثلا؟ لا، ما يجي. هذا عدم إمكان حدوث الشيء اللي أنت سميته المنطقي إنه في تناقض. وإمكان عدم المعيار الثاني إمكان حدوثه وإمكان العلم به. هذه من الأشياء لو طبقها الإنسان في تعامله مع ما يطرح في الفضاء الإلكتروني يفلتر كثير من القضايا. إمكان العلم به. يجيك واحد يقول وقال وهمس في أذن ابنه سوى كذا كذا كذا، وراح الولد وقال كذا ومدري إيش، ونحن نصدق. طيب دام همس في أذنه، كيف إحنا عرفنا إيش قال له؟ اللي أنت نقلته كيف عرفنا؟ اللي هو يسمى إمكان العلم بهذا الخبر. إمكان العلم كيف؟ في الأخير أنت لازم تعرف يعني إمكان العلم. ذاك لما تيجي تشوف بعض الحسابات مثلا اللي تنقل الأخبار الحصرية، الأخبار الحصرية هذه تلقى كلها إمكان العلم بها صفر. كيف عرف ان اثنين هم جالسين؟ كيف عرف يعني؟ كيف انتقلت يعني؟ الله أكبر. الحين المسؤول ما عرف اللي جنبه يعني يخونه، وأنت الحين جاي تعلمنا وتعلم العالم كلهم درى ولا هذا اللي جنبه ما درى عنه. إمكان العلم بهذا الأمر. هذه من الأشياء اللي أيضا قضية مهمة. أيضا من المعايير الدقة والصحة. الدقة والسرعة نادرا ما يجتمعان. دائما في الأخبار خلها تبيت، كأنك تطبخ لك مرقوق، خله. لذلك غالبا إذا أقبلت الأخبار غالبا تجي معها مجموعة كبيرة يعني عجت شائعات قبلها، تنقجع هذه يجيك الخبر خبر بايت، بايت بس إنه مو مضر، ما في مشكلة، يجيك بعدين الخبر صح. لذلك لا تتلقف في الأخبار، خلها ولا تصدر أحكام بناء على سرعة الأخبار لأنها غير دقيقة غالبا. جميل. هذا مثل قصة ذلك الرجل اللي يقولون يعني قصة وكانوا اثنين وفي الأخير
قتل واحد وهو مات بعده، فرووا تفاصيل القصة. قال عاد مين علمكم القصة يعني؟ أيوة. فلا يمكن الإخبار بقصة مات صاحبها يعني. كيف عرفتوا التفاصيل هذه؟ اللي إمكان عدم إمكان العلم بالعلم. نعم بالضبط. هذه من الأشياء المهمة صراحة يعني في التفكير. تخيل أنك أنت متسلح بهذه الأدوات من أدوات التفكير الناقد، وقاعد تقرأ الآن، ولا قاعد تتصفح شيء، ولا تسمع في المجالس، أو تشاهد فيلم، أو تقرأ مقالة أو كذا. ممكن تمارس هذه. أي تمارس وتحكم عقلك وتحكم أفكارك. بالضبط. وفي بالمناسبة على قضية المحالات، يعني ابن تيمية رحمه الله دائما يقول أن الشريعة تأتي بمحارات العقول لا محالات العقول، ما تحير فيها العقول. وبالمناسبة العقل، كتاب درء التعارض بين العقل والنقل، هذا من كتب يعني لمن اطلع عليها، لم أقرأه، لكن يعني من عنوانه يبين أن ليس هناك، يعني هو يدفع مشكلة توهم تعارض بين العقل والوحي. وكما أيضا له نقل ابن تيمية رحمه الله أن النقل الصحيح لا يعارض العقل الصحيح، فما دام هناك نقل صحيح فهو لا يتعارض مع أي عقل، بالعكس العقل جاء بما يؤيد الوحي، والوحي غالبا لا يخالف العقل الصحيح. من الكتب الجميلة الصراحة، في لما أسأل أنا عن كتب التفكير أدل الناس على كتاب عدة الصابرين. السلام. كتاب غاية في الروعة لابن القيم في تفتيق عقلك للنظر إلى زوايا الموضوع. شيء مذهل. يعني لما يجي يقول لك يقارن بين الصابر أيهم أعظم أجر، يطرح سؤال أيهم أعظم أجرا، الغني الشاكر أم الفقير الصابر؟ ثم يطرح أدلة الرأي الأول أن الغني الصابر الشاكر أعظم أجر، يعطيك أدلة تقول لي والله صدق يا أخي، صدق إنه هذا ثم يصطادك متلبس بهذا الرأي ويعطيك أدلة الرأي الآخر أن الفقير الصابر أعظم أجر، ثم تقول والله يا أخي صدق. وأنت تقرأ تحس إنك طفل صراحة، تتلاعب بك الأفكار. وش ده؟ أنا قبل شوي مؤمن إيمان كامل، كيف استطاع هو أن ينقلك من زاوية إلى زاوية مختلفة، ثم يجيك هو عاد وأنت عطشان تبي كاس موية، يجيك يقول ويعطيك المسألة. لما تقرأ هذا الكتاب يعني صدقني ستشعر بمرونة عقلية أثناء قراءتك لهذا الكتاب، وتستطيع من خلال المداومة على قراءته والحديث عنه أن تكتسب نوع من التفكير من زوايا متعددة للموضوع. يا سلام. وهو معايير مهمة، يعني النظر بشمول اتساع وزوايا مختلفة مهمة جدا في المعايير. بالمناسبة في الربط، يعني معيار الربط، يعني في ناس يذكرون مثال يقول لك مثلا الآن لو أقول لك التعليم مهم لكل طالب، فلذلك عليك يعني بعضهم يسويها كعبارة سوقية، عليك بالتسجيل في مدرسة كذا وكذا مثلا أهلية أو حكومية. نعم. المقدمة صحيحة، لكن الربط اللي سواه مو صحيح، لذلك ينطلي على كثير من الناس فعلا التعليم مهم لكل طالب، لكن هل مهم أن يدرس في المدرسة؟ نعم. فليس مهم. إذن الربط أحيانا هو أحد المعايير المهمة. هل الربط بطريقة صحيحة؟ هل الربط بين المقدمة والنتيجة؟ هل الربط بين الدليل وما استدل عليه صحيح؟ التفكير بهذه الطريقة مهمة جدا لأي شخص يعني يريد أن يفكر بطريقة سليمة. أقدر أتعلم التفكير وأعلمه ومهارات؟ نعم طبعا. في مدرستين في تعليم التفكير. هناك من يرى أن التفكير يدرس من خلال النثرة في المناهج، بمعنى أنه يدرس في كل المناهج، واليوم في خلاف عن هذه المسألة. أم يفرض التفكير باستقلال بمنهج لوحده، يعني يدرس التفكير لوحده، ولا يكون ضمن تطبيقات في المناهج في العلوم والرياضيات وإلى آخره؟ وش رأيك أنت؟ صراحة كل طريقة لها سلبيات وإيجابيات. وأنا أشوف أنه ممكن يدمج بينهما، بمعنى أنها يعني يدرس بتطبيقات في كل مادة، بحيث أنه يكون في تطبيقات يسيرة، وأيضا يكون في مقدمة لشرح المعارف الأولية في هذا العلم. جميل. فأتوقع أن هذه الطريقة قد تكون مناسبة، إن كان يعني رأيي إن شاء الله فيه الخير والبركة. كيف ألقى التفكير بظلاله على حياة الشباب؟ اليوم الشاب غالبا هو بين اتخاذ قرار، حل مشكلة، حكم على الآخرين. حياته غالبا تدور بين هذه الثلاث. يا سلام، تعيدها. اتخاذ قرار، حل مشكلة، حكم على الآخرين، أيا كان الآخرين، أشخاص، أدوات، أشياء.
فإذا لم تكن لديه قواعد ومعايير التفكير الصحيح منضبطة ويمارس التفكير بطريقة صحيحة سيصبح عنده خلل في هذه الثلاث. يعني مثال، الآن أبغى أتخصص مثلا، طالب تخرج من المرحلة الثانوية تخصص في الجامعة، هذا قرار. إشكال أن كثير من الناس لما يتخذ هذا القرار ما يفكر بالطريقة السليمة والصحيحة التي توصل إلى هذا القرار. طبعا لا شك أن الإنسان يستعين بالله ولا يتكل على نفسه، لكن أتكلم عن منهجية علمية ممكن يستفيد منها في اتخاذ هذا القرار. أو شاب واجهته مشكلة في الدراسة، مثلا رسب في مادة أو رسب في الجامعة أو معدل نزل، ما يبي يعلم أهله وما يبي ينسحب وما يبي أحد يدري وهو كان متفوق، هذه مشكلة وقع فيها. التفكير إذا مارس خطوات التفكير الصحيح راح يوصل إلى حل بإذن الله أقرب إلى الصواب على الأقل. مثل إيش خطوات؟ الخطوات هناك من يضعها 8. أولا ملاحظة المشكلة هذه أو الظاهرة الاجتماعية. 2 صياغة المشكلة. كثير من الناس إذا جاي يطرح لك مشكلة يطرح لك سالفة مع قصة مع يعني كذا يملحها شوي، ما لما تسأله تقول له عطني المشكلة عطنيها في سطر، ما يقدر يعطيك إياها. أصلا هذه صياغة المشكلة ترى جزء من الحل. ثالثا يبدأ يستكشف المعلومات والبيانات والمعطيات، إيش أسبابها ومن وين وجذورها وإلى آخره. وفي بعضهم يستخدم منهجية يسمونها 5 لماذا للبحث جذور المشكلة. لماذا يعني مثلا مشكلة عندك رسبت في المادة هذه، ليش؟ بعدها تبدأ تبحث على الآراء. أنت الآن استكشفت بيانات ووجدت في رأيين، مثلا سبب رسوبك في الجامعة مثلا، أو موضوعين. طيب بعد ما بحثت في الآراء أو ناقشت الآراء، كل رأي له دليل. تفحص الأدلة هذه الأدلة تفحصها حتى تتبنى أنت الرأي. فإذا فحصت الأدلة وجدت أن الرأي الأول بأدلته هو الصحيح، إذن الآن تتبنى الخطوة السادسة اللي هي تبني الرأي. تبنيت الرأي تبدأ أن تبني أدلتك التي وصلت إليها من البحث السابق والأدلة اللاحقة. بعد خلاص تتخذ قرار إما بصواب إما بخطأ، تقدم في هذا الموضوع تتأخر وهكذا. هذه تستخير في هذا مع الاستخارة والاستشارة والدعاء، هذه مستمرة دائما في كل خطوة في كل خطواته وفي حياته عامة يعني. طيب التأثير الخطاب التربوي على التفكير عند الشباب. أحيانا الشخص إذا كان موجه أو عامل مع الشباب أو مربي حتى في البيت، إذا كان عنده مشكلات في التفكير سيصبح عنده مشكلات في القرار وفي المشكلات وفي حل المشكلات. وأصلا التربية تدور ما بين حل مشكلة، بين غرس قيمة، ما بين اتخاذ قرارات وتوجيه وإلى آخره. فمثلا لو شخص عنده مبالغة، أب مثلا أو مربي أو عامل مع الشباب أو معلم، ستجد يأتي عند مشكلة صغيرة فيقيم الدنيا عليها ولا يقعدها، فلها آثار سلبية على المتربي والشاب، أنها ما يعرف ما هي الأولويات التي سيعاقب عليها، ما هي الأشياء التي لو كان عنده أيضا تهويل لوصف القضايا ومبالغة فيها، قضايا اللي يشوفها في المجتمع ينتقدها بشكل كبير ومبالغ فيه، وهي قضية لا تستحق يعني مثلا، أو العكس. أيضا إذا كان ليس لديه معايير في تقييم الأشياء، هو ما يعرف يقيم هذا الشخص، هذا الشاب ما يعرف يقيم إيش قدراته، ما يعرف يقيم إمكاناته، ما يعرف يقيم هو كشخص إيش يصلح له وإيش ما يصلح. أيضا هو ما يبني آراءه وأفكاره على معلومات ومعطيات صحيحة، فهو يصل إلى الحل الأمثل. فهناك انعكاسات كثيرة ممكن تتبع الخطاب، يعني سواء كان التربوي أو الشرعي أو غيره. يعني مثلا أحيانا تحضر عند بعض الأشخاص يتكلمون أو خطباء أو مدربين أو غيره، تجده يعني يبالغ في أشياء، يتكلم في أشياء ليس عليها بيانات، يستدل بطريقة خاطئة، يستنتج بطريقة خاطئة، يحكم بطريقة خاطئة. إذن سيحصل إشكالات كبيرة في المنهج الذي تربي الناس عليه أو يتلقون منك فيه. فالتفكير أنا بالنسبة لي أشوف أنه من القضايا المهمة التي يعتني بها أب الأسرة، الشاب، المعلم، المربي، الداعية. مهم جدا الاعتناء بقضية التفكير. كيف نطورها؟ أولا أنت مراقبة أفكارك، يعني تأمل في نفسك، أفكارك كيف تفكر، إيش الخطوات، تحاول تتأمل. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية تغذية العقل باستمرار. تغذية العقل تكون بالقراءة، بالاطلاع، بالتجارب، بالاحتكاك.
أيضا مصاحبة المفكرين أقصد يعني الذين يحسنون التفكير، وليس مفكرين يعني مفكر كبير ولديه رؤى وإصلاحات، لا، أقصد من يحسن التفكير، لأنها قضية عدوى. تنظر أنت كيف ينظر في الأمور، كيف الزوايا، كيف يحل المشكلات. كما ذكرنا سابقا، البناء المعرفي في التفكير من القراءة والاطلاع وحضور الدورات المتعلقة بهالموضوع. في قضية مهمة جدا، وكل من يطرح التفكير يغفل هذه القضية، وهي العلم الشرعي. العلم الشرعي ليس فقط معلومات تأخذ، ولا سيما في علوم الآلة كالمصطلح وأصول الفقه، إنما يبني منهجية للتفكير في عقلك. فمثلا لما يعطيك قواعد في أصول الفقه، لما يعطيك دلالات الألفاظ، لما يعطيك الكلام والأحكام ودلالاتها، لما يعطيك ضوابط في الاجتهاد، كل هذه تبني عندك منهجيات تقدر تحاكم إليها. في المصطلح لما يتكلم عن الرواه ومن تقبل منه، من تنخرم عدالته، الحفظ، هذه كلها تعطيك معايير في قبول الكلام ورفضه. يعني لو أنت تقرأ في كتب الرجال مثلا في الحديث، تشوف الدقة في التعامل مع الألفاظ، الدقة في معرفة الرجال والحكم عليهم، الدقة في قبول هذا الشخص، في تقييمه، التحري باللفظة. هذا شيء ما يطرح ترى في علم التفكير كعلم مبني على فلسفات غربية أو هذه. لكن العلم الشرعي لا سيما علوم الآلة أحد أهم القضايا التي يعني ستعين الإنسان على بناء تفكير صحيح. أذكر أنا كنت أناقش أحد الشباب ما شاء الله القراء المهتمين، لكنه مهتم بالفلسفة وقراءات الفكرية عموما، فيقول أنا ألاحظ بيني وبين المهتمين بالعلم الشرعي أنهم لديهم قدرة على التفكير المنطقي، التسلسل، ترتيب الأفكار في أذهانهم. فذكر لي عدد من الأسماء، قال شوف إحنا لما نتكلم تلقى كلامنا يعني من هنا ونجيب من هنا ونروح يسار ويمين. فالعلم الشرعي من الأشياء لا سيما علوم الآلة التي تضبط عملية التفكير. أيضا أنت أستاذ المجال، اللغة هي فقط لا تعطي فقط يعني تحسين في الذائقة أو معرفة الإعراب وغير، لا، هي تبني جهاز مفاهيمي. لأن أصلا التفكير هو له علاقة وطيدة باللغة. أنت أصلا اللغة لما يعني تصل إلى عقلك تبدأ العبارات هذه لها مفاهيم عندك في العقل، فتنتج عنها الأفكار وغيرها. فهذه المجموعة، هذه القضايا ستحسن من عملية التفكير بعد عون الله وتوفيقه. ما شاء الله تبارك الله. شكرا. البرامج، في برامج مبادرات، في برامج عالمية في تعليم التفكير، بعضها جيد وبعضها يعني مثل تريز اللي ذكرت أنت يحل مشكلات ويعتبر أحد برامج التفكير. الكورت، في برنامج اسمه اتجاهات التفكير، عموما برامج كثيرة جدا، وفي كتب تكلمت عنها. اسكامبر أحد أدوات مهمة في التفكير اللي هي التعديل والنسخ واللصق والمدري إلى آخره، يعني من الأدوات. كلها أدوات يعني جيد الإنسان يعرفها، ولا يعني ما يلزم أنه يعني يتقيد بها، لكن يستفيد منها، يعرف كيف يفكر هؤلاء. ذكرت كتاب صلاح معمار ذكر في هذه المدارس، وفي كتب كثيرة صراحة. في أيضا دكتور خالد دريس له موقع اسمه التفكير من منظور إسلامي، له مقالات جيدة ومقاطع في الموضوع، وكثير اللي كتبوا في التفكير يعني كثير جدا. كيف أهيئ بيئة تعزز التفكير؟ أتوقع أن التفكير إذا أردناه في بيئة تعليمية أو تربوية أو شبابية يعتمد على 3 أشياء: المعلم، المنهج، البيئة المحيطة والأدوات. أحيانا نتجه إلى المنهج أو الحقيبة أو تغييرها وطرحها، لكن قد لا يكون المعلم هذا أو المربي أو العامل مهيأ أو قادر أو هو يفكر بطريقة صحيحة. ثانيا البيئة المحيطة من أدوات، من يعني تشجيع، من تعزيز، وهذه البيئة ممكن تكون مدرسة أو أسرة أو غيره. فهذه الثلاثية أو الرباعية اللي هي المعلم والمنهج والبيئة بما فيها الأدوات هي التي تعزز التفكير ويعني ستسهم في تطويره. البيت يعني من أهم الأشياء. من البداية ترى ممكن ألعاب التفكير هذه تسهم ترى في بناء يعني التفكير عند الطفل من صغره. ثانيا يرى هو والديه يفكرون بطريقة صحيحة، يعني في انتقادهم، في حكمهم، في اتخاذهم قرارات، في حل المشكلة، لأنها تؤخذ بالتلقي وبالمحاكاة.
إتاحة الحوار والنقاش بشكل مستمر، تكون البيئة داعمة ومعززة ليست كابتة أو يعني تصمت من لديه رأي، تقبل التنوع والاختلاف، تقدر أن كل واحد له رأي وشخصية، احترام آراء المجموعة. كل هذه بمجموعها ممكن تسهم في تحسين تفكير الطفل، وأيضا مراعاة اختلاف طرقهم في التفكير ونظرتهم. أيضا تعلم الوالدين كيف يتعاملون مع نوعية التفكير، إذا كان إبداعي أو موهوب أو على رأيك طبعا أنا أو كيف يعلمونه ينتقد الأشياء بطريقة صحيحة وعلمية. وبالمناسبة فيه مراكز وجهات، يعني مركز دوبونو هو أحد المراكز المشهورة في التفكير اللي يعلم بشكل كبير، فممكن يستفاد منه. يعلمون الاستخارة أيضا، مهم جدا صراحة. لا شك. عموما يعني الاعتماد على الخطوات العلمية والمنهجيات لوحدها لا تكفي. لا شك أن الإنسان لا شيء بدون الله سبحانه وتعالى بدون استعانة به. الإنسان إذا وكل إلى نفسه هلك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. صح. يعني ما شفت اللي يقول لا تقتل المتعة، مشيها عديها مدري إيش. وبالتالي حتى في طرائق التفكير أنت تقدر تشغلها أحيانا حسب المقام، يعني مو بكل شيء تدقر فيه وكل شيء يعني تتأكد منه. الله يعطيك العافية. سعيد جدا أبو حسان على هذه الإطلالة، ونسأل الله عز وجل أن قدمنا شيء مفيد ونافع بإذن الله. يا رب يا كريم، الله يجزاك خير وبدر ومتلك. ما تجي بداية صح؟ ما تجي. واضح إني قلت كلام كثير. هي الحين القسم الثاني الحين. طيب عادة يعني نعم مما لا شك فيه. والسؤال كان بهل. جميل، بس إيش معنى يمسح الرضان؟ ما فهمت. العلوم هذا يسمونه في طير شيبان يسمونه مسح الرضان، يعني يجي لجنحانه كثيرة ويعني ينزل إلى مستوى منخفض. يعني. روضة أيوه. هذا له الروضة اللي هي المكان الذي يجتمع فيه النبات في مكان الصحراء. هذا بالحاشية. فهو لا هو اللي في السماء ولا هو بيقعد في الروض يعني. فيقولون هذا فلان مسح الرضان، يعني ياخذ شيء سطحي. يعني سطحي. أحسنت. سمي شيء. من أخطاء التفكير ترى ضرب الأمثلة الخاطئة. طيب بعد مسح الرضان قضية التقييم شيخ، اللي هي إصدار الحكم يعني على هذا الأمر أو هذه القضية. هذا إصدار الحكم ترى بالمناسبة عندنا مشكلة فيه، لا في تقييم الأشخاص ولا في تقييم الأفكار ولا في المجموعات. جميل، رأيك وبدر على العين والرأس، أستاذنا ما يحتاج. طيب أنت ما عملت التفكير الناقد الآن؟ أنا تبي تفكير ناقد؟ أنا عندي مشكلة مع التفكير الإبداعي أصلا. لا كله. نعم. كله. طيب وش مشكلتك؟ يعني ليس مشكلتي مع نفس التفكير، لكن مشكلتي مع تطبيقاته. أي تطبيقاته؟ يعني صار في مبالغة في التفكير الإبداعي، صار كل شيء إبداعي ولم نرى يعني ذلك الإبداع مع كثرة ما يطرح من الإبداع. صح له أدوات ولا إذا استخدمت بشكل صحيح. تدري ليش الشيخ؟ أنا مع التفكير التقليدي.